سلام، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا بخير بصحة جيدة ويلقاكم الفيديو بأتم الصحة والعافية ان شاء الله يا ربي. بالنسبة la vidéo تاع اليوم جبت لكم واحد الماسك، شوفوا انا نسميه ماسك الطوارئ. تكون عندي خرجه خفيفة، تكون عندي مهم يكون وجهي تعبان، يعطيكم واحد النضارة واحد الحيوية في الوجه تاعكم. شوفوا هاد الماسك من الماسكات اللي نبغيهم انا بزاف. غادي نقول لكم جربوهم كيما دائما نقول لكم وردوا عليا في الاخبار. اش غادي نسحقوا؟ غادي نسحقوا مغرف تاع مايزينا، تنجموا تعوضوها بمغرف تاع شوفان. ما كاش عندكم الشوفان غادي تزيدوا معاها مغرف تاع فرينه، صاي مايزينا ولا شوفان ولا فرينه، اختاروا وحده منهم. غادي تزيدوا معاهم مغرف تاع noix de coco. noix de coco تبغوا ديروه مرحي، تبغوا ديروه كيما تشروه كيما هكا بلا ما ترحوه. الدور تاع ولا الفرق بيناتهم، اللي ديرة مرحي غادي ديرة masque و ça y est، بصح اللي ديرة كيما هكا حبيبات كيما تشريه غادي يولي لكم gommage وفي نفس الوقت ماسك. سما انا غادي نديره كيما راه ça y est. باش غادي نخلطوا هاد المكونات، غادي نخلطوهم يا اما بالماء ورد، يا اما بالحليب، يا اما باليايورت، مغرف تاع yaourt nature. ça y est غادي نخلوه شوية قد ما يتفاعلوا هاد المكونات وهادوك الحبيبات تاع ال noix de coco ينتفخوا لكم. كي ينتفخوا غادي يتماسكوا، نتوما سما جروا شوية هاد الماسك. الا درتو ما ورد خلوه شوية جاري، غادي تخلوه هكا واحد 10 دقائق حتى ربع ساعة. المهم كيما نقولوا ماشي حاجة، غادي بالخف يشرب داك ال noix de coco وديك المايزينا وغادي تتماسك في بعضها. اش غادي نديرو؟ وجه تاعنا يكون نقي، هذه طريقه الاستعمال تاعه. وجهكم تكونوا غاسلينه ويكون نقي، تابليكوه على وجهكم، على الرقبة تاعكم، على يديكم، على رجليكم، حاشاكم، ديروه في كاع المناطق اللي راكم باغيين، حتى في ال corps تاعكم. غادي تخلوه ينشف بهذه الطريقة، غادي تخلوه كيما هكا ينشف. كي ينشف واحد ربع ساعة يديها معاكم باش ينشف، وتبدو ديروا في حركات دائريه كيما راكم تشوفوا في يدي. نديروا هاد الحركات الدائريه باش نديروا gommage وفي نفس الوقت masque. Ça y est، وتغسلوا وجهكم بلا صابون وديروا ال crème hydratante تاعكم وردوا عليا الخبر. الرطوبيه، النعومه، النضارة. شوفوا ما نقول لكمش هاد الماسك روعه روعه، surtout اللي ما تكونش متهليه في وجهها وغادي دير الماكياج. شوفوا الماكياج تاعكم تاع كيما تحسبوا فيلتر. الاخوات اللي يبغوا الماسكات الطبيعية، هاد الماسك ديروه زوج خطرات في الاسبوع. Ça y est، ديروه كيما نقولوا الخميس، تعاودوا ديروه اثنين وتشوفوا وجهكم كيولي. شوفوا روعه روعه. اللي عندها التسبغات يكليرسي لكم هذوك التسبغات. ما تقولوليش بلي الماسكات الطبيعية ما يديروا والو ولا ما عندهمش نتيجة فورية. صح ما عندهمش نتيجة فورية، بصح هذاك الرطوبيه يمدها لكم تمتم، هذيك النضارة تمدها لكم تمتم. والاخوات اللي عندهم تسبغات وعندهم الكلف غادي بالمداومه غادي تشوفوا نتيجة. هذه شهادة من عند اخت مدمنه على الماسكات الطبيعية عن تجربه. خواتاتي غير جربوا هذا الماسك وما غاديش تندموا. وهنا نقول لكم وصلنا لنهاية الفيديو وسلام.